السلام عليكم اصدقاء، كي راكم؟ ça va؟ كلشي مزيان؟ اليوم غادي نهضر لكم على هاد الصناعة هادي، راها بحر وكثر من بحر. علاش؟ واحد الاخوان كيكونوا صناعية اولا صحاب السيارات كيصونيو عليا: اسامة، عندنا défaut فلان فلان فلاني، واش تقدر تعاوننا؟ المهم انا درت هذا الفيديو ماشي على قبلكم، ولكن باش نعطي واحد المعلومة لجميع الناس مع هذا الفيديو هذا. اخوان، في السيارات ما تقدرش تعاود لي غير ال défaut ونقول لك ها المشكل، نقدر انا نضيعك في شي حوايج اللي هما ما دايرلكش المشكل. يعني الا بغيتي تصاوب الطوموبيل ديالك خصك تتبعها ب diagnostic من A حتى Z حتى تلقى المشكل ديالك. اما ديك القضية ديال واش فايت عليك هذا المشكل هذا، فراه ما نقدرش نعطيك شنو كاين، لحقاش بزاف، يعني défaut واحد داخلين فيه بزاف ديال العوامل، يعني بزاف ديال الحوايج. المهم ما علينا الاخوان، ها واحد خير مثال هنايا. انا صناعي وتنقول انا وانا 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 حصلت، ماشي حصلت ولكن ما كنتش عارفه الطريقة هذه ديال الخدمة. هذه Eton كتحكم في 4 ديال البيبان. انا وكباقي الاخوان كنا كنركبوا جوج روليات، يعني كنركبوها relais وحده، يعني déjà هي راكبه هذه راه حيدناها وخلينا هنا غير وحده وجوج روليات. تحياتي الاخ رضوان، صراحة بحال هاد الحريفيه هادو اللي قلالو ما شاء الله وصلت على النبي، عطاني جوج معلومات ما شاء الله الرحمن الرحيم على جوج بياسات اللي ساهلين. اول حاجة المعلومة اللي خديت من عنده، هي بزاف المعلومات خديت من عنده، وين اللي كاع من بيناتهم يعني اللي كنت كنديرهم انا وين كنديرهم بطريقة اخرى. كنركب ال relais خاصني جوج الا بغيت نتحكم في البيبان اللور والقدام، لا الاخ رضوان كيحكم غير بوحده والبتيروليات. وحاجه واحدة اخرى عاوتاني اللي بزاف الناس دايخين فيها، هي التركيب ديال الكاميرا في ال poste l'écran. كنا كنديروا واحد الغلط، هو ماشي غلط، تركيبه صحيحه ولكن فيها تماره. الاخ رضوان عاوتاني وراني تركيبه اخرى ساهله. هادشي الاخوان اللي شاركت معاكم، ان شاء الله فاش غنبغي نركبها المرة الجاية راه غنبارطاجي معاكم كيفاش الطريقة، يا اما الكاميرا الا جابني شي bricole الكاميرا، يا اما ال relais Eton ديال طلع الجاج الا جات شي مناسبة اخرى. ان شاء الله غنوريكم كيفاش التركاب ديالها باش نتوما تستافدوا مع الاخ رضوان. تهلاو لي فروسكم، السلام عليكم.